له حل ثاني لأن الوايرنج هلا غلط. معلق شيل كله 25 حار كل مكيف. هذه لازم تنظف كلها عقب ما قبل ما تربط الايس هناك صح؟ بطل الايس هناك هذا غسيل شيله وسوي صار. انت يبي لها بعد مينتنس يا تتبدل يا تتصلح. ضبط ما يطلع كذي الماي والبيب ما يطلع كذي مستحيل. ما ادري هل مكسوس؟ ما ادري انا يعني قمت اشك في روحي. الجي بي اس يشتغل ويطفي ما يتوصل الكهرباء. ليت عند الفلود لايت انكر لايت انكر لايت مشبوك معه وايرين. نبي شوفه يوقف على 6.3 مثل المساهمة طلع لنا صح؟ غير الدبث واحنا 3.4 راح نفس المكان. اوكي رده رده 2.5 كم الحين؟ 3.4 2.5 الحين. شوف ايه هذه السماعة ما تشتغل.